صوري الكشري. هنعمل النهارده بقى الكشري المصري، وهقول لك السر بتاع صلصه المحلات باجمد طعم. تعالي بقى بصي معانا هنا بصل مقطعينه جوانح ومعفرينه بالدقيق، هننزل عليه بزيت سخن زي ما انتم كده ما شايفين. الكشري المصري على اصوله يا جماعه النهارده، وسر صلصه المحلات بجد، وسر قرمشه البصله تحفه. خلصنا هنا بقى البصله، شايفين لونها طالع ازاي ومقرمشه جدا. خلصناه اهو، وبنفس زيت البصله هنبدا بقى نشتغل في الكشري بتاعنا. هنبدا الصلصه بتاعتنا، هناخد توم كده ونفرمه، وهننزل فيه بالزيت في الحله. ولما لونه يصفر هنديله بقى طشه الخل اللي هتخلي ريحه الصلصه في حته تانية. وهننزل عليه بالكمون، هننزل بالتوابل، هنسيب الكمون بقى كده ايه يتشكشك مع الخل شويه، وهيديكي احلى ريحه صلصه. هنضرب بقى هنا شفشق قوطه معانا وهننزل بيه. خلاص. وهنحط بقى التوابل بتاعتنا، هنقلبه بقى كده تقليبه ونديله التوابل ملح وكمون وشويه فلفل. خلاص. وهنسيبه بقى هنا على جنب. نعمل بقى الدقه. هنجيب التوم بتاعنا وهنحط عليه شويه ميه. خلاص. دقه المحلات يا جماعه بكل تفاصيلها. هننزل بالتوابل ملح وكمون وشويه كزبره ناشفين، وهننزل بشويه خل وليمونه، وهنحطهم على النار يغلوا غلوه. وكده خلاص الدقه بتاعتنا تكون خلصت. خلاص. هتاخد يا دوبك غلوه. السر بقى بتاع الصلصه بتاعت المحلات، هناخد شويه من البصله اللي احنا محمرينهم، هنبدا نكسرهم كده وهننزل عليهم بالصلصه اللي هتخلي طعم الكشري في حته تانية خالص. لان طعم الكشري بيبقى مميز بالصلصه بتاعته، مش باي حاجه تاني، لا بالرز ولا بالمكرونه. خلاص. هو ده بقى سر الطعم يا جماعه. ومعانا هنا هنعمل بقى هنعمل الرز بتاعنا. معانا الحله وهننزل بالشعريه، هنبدا نحمر فيها. وهنكون حاطين العدس ابو جبه يتسلق نص سلقه كده على النار. خلاص. ونكون غسلنا الرز ونزلنا بيه على الشعريه لما حمرت معانا. خلاص. هننزل بقى بالحمص بعد ما يكون السلق نص سلقه. هنظبط بقى الميه وهنظبط التوابل بتاعتنا ملح وكمون وشويه فلفل. خلاص. نعمل بقى الحمص ده انا غسلاه ونقعاه من بالليل. هنجيب ميه وهنبدا نسلقه فيه. وهنجيب كوبايه عصير طماطم وهنحطه عليه ملح وكمون وشويه فلفل. وهنسيبه على النار بقى كده يغلي لغايه ما الحمص يتسلق. ونكون هنا سالقين المكرونه بتاعتنا زي ما انتم ما شايفين. خلاص. خلصنا هنا بقى الفيديو بتاعنا. الفيديو النهارده يا جماعه انا عاملاه علشان اقولك سر صلصه المحلات اللي بتدي طعم جامد للكشري. زي ما انتم ما شايفين انا خلصت هنا الكشري بتاعنا، وزي ما انتم ما شايفين البصله مقرمشه جدا، وادي الدقه بتاعتنا، وادي الصلصه اللي هتخلي الطعم الكشري بتاعك في حته تانية. وكده خلصنا الفيديو. يا ريت لو عجبك ما تنسيش تحطي اللايك وكومنت حلو. ولو انت جديده معايا يا قمر يا ريت تشتركي معايا في القناه. واستنوني حبايبي فيديو جديد واشوفكم بخير.